الشعار الغالي، شعار الفلسطيني كان بيزين تيشيرت الخاص بإحماء لعيبة نادي الزمالك قبل بداية مباراة أمام نادي سموحة. وعايز أقول لكم إن لعيبة نادي الزمالك بيتضامنون مع الشعب الفلسطيني، هو ده عنوان النهاردة في لقطة اليوم. زي ما بقول لكم احنا كشعب مصري عمرنا ما نقدر ابدا نتاخر على الشعب الفلسطيني، ويمكن دي اقل من اقل حاجه نقدر نقدمها لاخواتنا واشقائنا الشعب الفلسطيني الشقيق.